والله هي على صفت هنا اليوم تقول وردة ما يبان إلا مدوخة صحيح. في البداية بحمس قرع وفلفل رومي وفلفل حار مع بصل مع زيت أو زبدة. الطير العادة يستوي بسرعة، فلو حطيته مع الخضرة هذه بيستوي الطير وزيادة وبخسر زيته وطعمته كلها بالزيت. لكن البصل والفلفل البارد والقرع يبي له وقت على ما يستوي، فخليه 10 دقائق على نار خفيفة مع زيت أو زبدة لين يذبلن شوي معي ثم انزل الطير معه. فانا بالطريقه اللي قلتها ما راح اخسر لا زيت الطير ولا الطير نفسه، اخليه 10 دقائق على نار خفيفه. مع اول ما يذبلن معي عندي الطيور انزلهن مثل الورده. بسم الله. لفيتهن كلهن داخل القدر، اسكر عليهن واخليهن 5 دقائق على نار وسط. بنزل عليه الملح وبعدها مقدار كوبين ماء حار وخليهم 10 دقائق. التمريقة حاجة مهمة، عاد صارت حمراء هذا عاد شيء مهم وضروري ان نتمرق منه. الرز بسلقه 7 دقائق بماء وملح على نار عالية، منقع حدود ربع ساعة أو نص ساعة. أنزل الرز فوق الطيور وخليهن بس 10 دقائق بعد على نار خفيفة بالمرة.